الفيديوهات اللي انتشرت بال social media، ارقص ويا البنات وهاي، فقمت احسها عيب بالنسبة لي. هسه قمت تشوفها عيب؟ صدق؟ الفكر تغير. زين، انت هسه تشوفها عيب وانت اخر فيديو طلع لك ويا بنيه توحه هاي وترقص. قبل فتره، قبل اكثر فيديوهاتك ترقص أكثر ويا 3 بنات. سنوات، 4، اي. لا، اكو فيديو قريب هيك انت ترقص ويا بنيه، بصفك بنيه ترقص وياها. السوري هسه ذني اللي دا ينتشرن حاليا، يعني فيديوهات قديمه. مو جديده؟ لا لا، مو جديد. ما تشبهك هسه؟ لا لا، مستحيل. هسه اذا قالوا لك كليب، ممكن ندفع لك احنا فلوسه كقناه، ندفع لك فلوسه، okay، بس نجيب مجموعة بنات ترقص وياهم. لا، مستحيل. مستحيل؟ لا، مستحيل. ليش؟ اذا هذا لونك، يعني انه اني لوني هيك. okay، يعني انا ما احب بعد هاي الفكره، اريد اتجه غير اتجاه. موضوع الرقص شفته اخرك عربيا؟